prison. أنا دعيتكم اليوم على هالاجتماع تنشارك كلنا بحملة خدي كسرة. شفتوا الإعلانات تبع خدي كسرة وطالبة بحقك؟ Yes yes yes. رولي ممتاز، perfect. لازم نحن نسوان البناية ناخد كسرة ونتحرك كل وحدة بشغلها. انت قولي لي قديش معيشك يا معيشي؟ أنا معيشي 470,000 ليرة. رولي يا حرام. وانت يا معيشي قديش شو معيشك؟ أنا معيشي 550,000 ليرة. وانت قديش معيشك يا معيشي؟ أنا معيشي 520,000. No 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 no، ما بيجوز، that is inclabable. لازم من بكره الصبح نروح عند ارباب اعمالنا الخواجات ونقول لهم يا بتزيدوا لنا معيشاتنا وبتعطونا حقنا يا بيا، قصدي اقول يا اما. Okay؟ Yes. خلص اخر الشهر بنتلاقى، بنرجع بنعمل اجتماع تنقيم الوضع. يلا good luck good luck good luck good luck good luck good luck. يلا please يلا خبروني ايش طلعت النتيجة؟ اخذتوا كسرة وطلبتوا بحقكم؟ يقطع رجال وجنسهم شو قاسيين. انا شحطني مديري من الشغل. وانا قال لي فلي من وجهي احسن ما شرشحك قدام كل الموظفين. وانا قال لي اذا مش عاجبك بجيب 3 سرلانكيات بمعاشك انقبري. وانا طردني بشكل عساف ومع تاني معاشي. ما تواخذوني، البيت فاضي، البراد عم بيصوفر، ما عندي شي ضيفكن. في هالخبز اليابس، please خدي كسرة منه. Yes، خدي كسرة منه، خدي كسرة منه. المهم ناخد كسرة. قوم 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 قوم.